فليا يعني اثار فنيه شويه، يعني بتمزج قوي من الفن الحقيقه. بمناسبه اليومين الغامقين اللي احنا بنمر بيهم دول، انه ما يفكرش حد خالص يلعب في حياتنا الفنيه، لان دي حاله من السعاده باهره وممتعه وبتروح عن النفس. ولذلك القرآن نفسه فيه موسيقى. قارئ القرآن لما عايز تقرأ قرآن لازم تتعلم مزيكا، بيتعلموا المزيكا ويقول لك دوت على نهاوند ودوت على السيكا، رالي على السيكا ورالي على النهاوند. وده كان برنامج رائع في قناة الفجر كنت بسمعه. كان في شيخنا حسن مرعب اللي بيجي مع زميلتنا دعاء. يعني المزيكا دي جزء أساسي من الحياة، هي ربنا سبحانه وتعالى عملها لنا، يعني علمها لنا. المزيكا دي مش صنع بشري، دي صنع إلهي. لما تقعد في الصحراء كده تسمع أصوات، لما تقعد في غابة مثلا تسمع أصوات رائعة من العصافير والطيور وغيره وغيره وغيره، أصوات رائعة ربنا سبحانه وتعالى عملها لنا. يعني قال لنا اعملوا مزيكا، اعملوا مزيكا عشان تصفي الروح وتصفي البني آدم. تسمع ناي كده بيضرب كده، يا سلام على المتعة. عازف قانون شاطر، والمزيكا دي بقى عايزة حد عازف شاطر. عازف وحش يعمل لك ارتكارية في ودنك، عازف شاطر يخليك في حالة يعني. وانا بقرا حاجة لأحد الكتاب انه تأثير الموسيقى في نفسية البشر تأثيرها كبير جدا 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 جدا، تعمل لك حالة حلوة جدا جدا. يا ريتنا نتعود نسمع مزيكا، يا ريتنا نتعود نسمع مزيكا ايا كان نوعها. اذا كنت عايز تسمع مزيكا صاخبة اسمع، وعايز تقوم ترقص مع نفسك ارقص، وعايز تقوم تغني غني. يعني استمتع بالحياة. انما هم الحقيقة الاخوة اياهم ناويين يضلموا علينا حياتنا، واحنا مش هنستسلم، ومحدش هيقدر يعمل ده في الشعب المصري. هي ناقصة بلاوي، هي ناقصة فتن. ما بكفايه كده يعني فضائيات الفيديو كليب، ما هي يعني معكرة الدنيا كلها. طب هات لنا دليل يا مولانا. يا عم والله العظيم ما محتاجة أدلة. يكفي ان النبي عليه الصلاة والسلام يقول لا يكونن من أمتي أقوام يستحلون الحرى يعني الفرج أو يعني الزنا، والحريرة والمعازف، والخمر والمعازف. ايه ده؟ المعازف مقرونة بالبلاوي دي، بالخمر. ايوه، مش عاوزين بقى اقول لك اصل ده يعني ارهاف ومشاعر مرهفة واحاسيس راقية وبتنمي العواطف. يا عم اتق الله، اتق الله. ده بتنبت النفاق في القلب كما ينبت الماء البقل. معلش انا مش عارف انا متوتر ليه ومنفعل ليه، لان يعني بغار على اولادنا وعلى بناتنا وعلى نسائنا. والله العظيم بغار، اقسم بالله اغار على نسائنا وعلى بناتنا وعلى اخواتنا. ما دي اختي ودي بنتي برضه. على البنت المسكينه اللي عماله تسمع الاناشيد وتسمع الاغاني، الفيديو كليب والمناظر دي، انت منتظر منها ايه؟ منتظر منها ايه؟ منتظر من البنت المسكينه في بيئه الشهوات دي ايه؟ انت عمال تحرك غرائزها وتستثير شهواتها. وكذلك الشباب المسكين اللي عمال يستثار في كل لحظة من اللحظات، ده ينتظر منه أن يكونوا من الأولياء.